الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد، فقد وقفنا في نهاية اللقاء السابق عند تعريف الغيب، لنتعرض لخواطرنا حول قول الله الذين يؤمنون بالغيب. الغيب المراد بالإيمان به هو الغيب الذي لا يكون مصدره إلا من الله، ولذلك قلنا إن الإيمان لا يتعلق بمحس أبدا، وإنما يتعلق الإيمان بشيء غيبي. فلا يقال في أي شيء محسن أنا أؤمن به، أنا أؤمن بأن الشمس ساطعة، أنا أؤمن بأن القمر قد بزغ، أنا أؤمن بأن الدنيا تمطر. ما يقالش هذا إيمان، لأن ده أمر إيه؟ أمر محس. ولكن الإيمان متعلقه دائما إيه؟ غيب. ولذلك حين أجاب جبريل، أجاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في حواره مع إيه؟ جبريل، قال له ما الإيمان؟ قال أن إيه؟ أن تؤمن بالله وهو غيب، وملائكته، مش كده؟ غيب، وايه؟ وكتبه ورسله. واحد يقول لي لا، الكتب والرسل مش غيب، الكتب والرسل ما هماش غيب. نقول له لا، غيب، لانك انت لم تلحظ الكتاب وقد تدلت به يد الله او هبط من السماء فنزل على الرسول. ده قال لك انا اوحي الي، ولا شفت انت وحي ولا اي حاجه. مساله ايه برضو؟ ايه؟ غيبيه. وبرضو لما جاله الوحي وقال له انت رسول وما شفتش انت العمليه دي. يبقى اذا وان كانت الكتب محسه وان كان الرسول محسن، الا ان رساليته او انزال الكتاب لم يكن امرا محسا لك ابدا. مفهوم؟ وبعد ذلك قال ايه؟ واليوم الاخر مثلا، تؤمن كل دي، وان تؤمن بالقدر خيره ايه؟ كل دي المسائل ايه؟ غيبية. مسائل غيبية. هذه المسائل الغيبية ما الذي جعلها تصل الى مرتبة الايمان؟ معنى كلمة ايمان يعني ايه؟ الايمان معناه التصديق الجازم، هو ده اسمه ايه؟ الايمان. ومعنى جازم انه لا يطفو الى الذهن ليناقش من جديد. إن كان لسه سيطفو إلى الذهن ليناقش لا يقال إيمان، ما يقالش إيمان. ولذلك بنسمي الإيمان ده إيه؟ عقيدة. معنى عقيدة يعني إيه؟ شيء معقود، يعني مش شيء هش كده يعني أي حاجة تحله، لا، شيء معقود. والمعقود ده يعني مربوط رباط إيه؟ رباط موثق. يبقى مثلا الإيمان التصديق الجازم، التصديق الجازم بقضية. الإيمان عامة تصديق الجازم بقضية لا تطفو إلى الذهن لتناقش من جديد. الحياة التي نحياها كلها إن لم يكن هناك إيمان بقضاياها ما كنش حد يعمل حاجة. إن لم يكن عندي إيمان بأنني لما أروح كلية الطب هطلع طبيب، ما كنتش رحت. إن كلية الهندسة أطلع مهندس، ما كنتش رحت. إن ما كانش عندي إيمان إن لما أركب مثلا المترو يوديني الحتة الفلانية ما أمشيش. إذن كل القضايا عايزة إيمان، عايزة إيمان. هذه قضايا الكون الجزئية. يبقى ما دامت قضايا الكون الجزئية لا تنتظم حركتها إلا بإيمان يقيني بمسائلها، فما بالك بالأمر الكلي العام؟ يبقى الأمر الكلي العام يبقى لازم فيه إيمان، لازم يوجد إيمان. إن ما كانش يوجد إيمان يبقى مش ممكن أي حاجة في الكون تستقر ولا تنتظم. يبقى الإيمان التصديق الجازم بالقلب. التصديق الجازم ده بوجود الشيء الذي يفسد على الناس إيمانهم، أنهم يدخلون في الإيمان ما ليس من الإيمان. يدخل في الإيمان الوجود والكيفية، نقول له لا، أنت زودتها. الإيمان فقط يريد الوجود فقط، أما الكيفية والصورة فلا ضرورة لها. الإيمان يكفيك أن تعلم أن وراء الكون قوة عليا
قادرة حكيمة مدبرة خلقت هذا الكون. هذا هو الإيمان. كيفية وجود هذا القوة دي ايه؟ شكلها ايه؟ نقول له مش شغلتك بقى، ما هي شغلة العقل، انما شغلة القوة نفسها لتنبه عن نفسها، تقول انا اسمي كذا، لان دي امر ما يدركش بالعقل. مطلوبي كذا. يبقى اذن الذي يفسد على الناس مسألة ايمانهم انهم يريدون ان يدخلوا الايمان وهي شيء اخر مش من مطلوب الايمان. ولذلك حين يعرض الحق هذه القضية يعرضها في أبي الأنبياء إبراهيم عليه السلام، حينما قال لربه أرني كيف تحيي الموتى. شوف كلمة كيف، كلمة كيف أدخل في الإيمان ما ليس منه. فقال الله له ليصحح له ولنا أولم تؤمن؟ قال له ايه؟ بلى. يعني ايه؟ يعني آمنت. آمنت بإيه بقى إذا ما دام بتسأل؟ يبقى آمن بأنه يحيي، وهذا هو القدر المطلوب. الأمر الزائد عن المطلوب أنه سأل كيف، ودي ملهاش علاقة بالإيمان بقى، ملهاش علاقة بالإيمان. ولذلك السطحيين الذين يريدون أن ينفذوا إلى نقد القرآن يجي يقول لك يا أخي القرآن يقول أولم تؤمن؟ قال بلى، ومعنى هذه الدلالة في اللغة بلى يعني آمنت، والإيمان هو اطمئنان القلب إلى قضية ما، فكيف يقول ولكن ليطمئن قلبي؟ فكأنه طلب لأن الاطمئنان غير موجود، وبطلبه يريد أن يوجد الاطمئنان، والإيمان اللي هو قال عليه بلى آمنت هو الاطمئنان. يبقى في تناقض، يبقى هو ما آمنش ولا حاجة ما دام ليطمئن قلبه. ما دام اطمئنان القلب هو المطلوب لإبراهيم فكأن الإيمان غير موجود، لأن الإيمان هو إيه؟ اطمئنان القلب، وهو قال بلى يعني آمنت وبعدين قال ليطمئن. يبقى في تناقض ولا مش في تناقض؟ في ظاهر الأمر إن في تناقض. نقول له أنت لم تفطن إلى السؤال. قال هل قال أتحيي الموت أو لا تحيي؟ لا، قال له كيف، فالسؤال عن الكيفية. إذن فالاطمئنان لا على أصل القضية وجودا من أن الله يحيي الموتى، ولكن بده يطمئن على الكيفية دي شكلها إيه. يبقى إذن الكلام ما فيش فيه تناقض، لأن آمنت يعني بأنك تحيي الموتى. حين تقول الإنسان كيف بنيت هذا البيت؟ أعندك شك في بناء البيت؟ يبقى إذا لما أقول له كيف تحيي الموتى يبقى أنا أؤمن أنك تحيي، بس إزاي الحكاية دي؟ بس يبقى السؤال عن الإيه؟ إذا أدخل مسألة ما هيش في إيه؟ مش في الإيمان. فربنا قال له دي مش في الإيمان. الإيمان هو إيه؟ إنك تؤمن أنني أحيي بس، أدي القدر. إنما كيف دي بقى نعمل لك العملية قدامك بقى. كيف دي يبقى لازم نعمل لك العملية قدامك، ومش العظمة بقى. وهنا الترقي والتصعيد لعظمة الألوهية يتجلى في إنه أعطى الجواب بشكل يصعد قضية الإيمان، مش يخلي بس قضية الإيمان كده، لا، ده خد المسألة دي وادانا جواب يصعد إيه؟ يصعد قضية الإيمان. إزاي؟ قال لك لأن الإنسان المخلوق يستطيع أن يعدي أثر قدرته إلى الضعيف. أنا لا أستطيع أن أحمل شيئا، حجر قدامي مش قادر أحمله، أبقى أنا عاجز عن حمله. يوم يأتي واحد قوي فيعدي لي أثر قوته، وقوته تفضل عنده مش ما جاتليش، ويشيل الحجر لي، يبقى عمل معي ايه؟ عدى لي اثر قدرته، وظللت انا ضعيف والقدرة عنده. ادي الخلق بالنسبة لبعض، لكن الحق غير كده. يستطيع الحق ان يعدي لك من قدرته، مش ليفعل لك بل ليقول لك افعل فتفعل. ادي العظمة بقى.
أيستطيع واحد من الخلق أن يعدي قدرته إلى عاجز؟ لا، يعدي أثر قدرته، إنما قدرته لا. فربنا عمل كده ويا إبراهيم. شو الترك بقى والتصعيد؟ تصعيد للمعنى. يقول له إيه؟ هات 4 من الطير، أنت اللي تجيبهم مش أنا، وضمهم إليك كده عشان تعرفهم وتتأكد منهم، وقطعهم أنت بإيدك، وحط أنت على كل جبل منهم جزء، ومش بعدين أنا أدعوهم يأتينك سعيا، أنت اللي تدعيهم يقولك، أنت اللي تدعيهم يقولك، أنا أعوز إنك تجيبهم أنت مش أنا بقى. الله. يبقى إذن ادانا في الجواب فايدة، وهو تصعيد مناط القدرة في أنه يعدي قدرته إلى افعل. ولذلك شوف، وأخلق من الطين كهيئة الطير، مش كده؟ فأنفخوا فيها بإذني، أنا اللي أنفخ وإلا لو ربنا صحها طب ما هي مسألة سهلة. لا، أدي العظمة بقى في أنه عدى من قوتي، يقول له افعل انت، افعل انت مش انا. طب لا، ايه هنا لما احييها انا؟ لا، ده ان اردت انك انت تدعيها وتحييها، انت اللي تحييها. ادي العظمه. يبقى اذا الايمان لا بد ان ناخذ الايمان على قدر الوجود فقط، اما كيفيه الوجود مش مطلوبه في الايه؟ مطلوبه في الايمان. وما دام هنؤمن بالله وبالملائكه وبالكتب ونؤمن بالقدر وخيره وشره كلها، يبقى ده اسمها الحصيله الايه؟ الايمانيه اللي ملأت الايه؟ العقيده. وانا امنت بها وهي غيب، واوصلتها بالجزم الى مرتبه ايه؟ الى مرتبه التصديق، حتى ياتي التصرف السلوكي وله رصيد من يقين ينبوعي في القلب وفي الوجدان، مش مسألة سطحية كده. لازم. ولذلك الإيمان هو الإيه؟ هو الركيزة الأساسية اللي ينبوع اللي هتصدر عنه الحركة. وما دام الينبوع اللي هتصدر عنه الحركة لازم يكون إيه؟ معقود عقد ما يزحزحش أبدا. الذين يؤمنون إيه؟ بالغيب. هذا الإيمان بالغيب قد يكون أمر مستور، أنا أؤمن وكل حاجة، ولكن تعدي آثار هذا الإيمان إلى الحركة الحياتية. ويقيمون الإيه؟ الصلاة ويؤتون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله. يبقى جاب حاجة تتعلق بالقلب وهو الإيمان، وشيء يتعلق بالقالب وهي الإيه؟ الصلاة. وشيء يتعرض بعصب الحياة وهو الرزق والمال. يبقى دول العمدة. لو أردت إنك أنت تمسك كل فضائل التعبديات تجدها لا تخرج عن هذه الثلاثة أبدا. قلبيات إيمانية، وقالبيات سلوكية خضوعية، خلاص، وأريحيات بذلية في الحياة يفيض بها القادر على العاجز ليطمئن العاجز إلى أنه موكول إلى أخوة إيمانية تجعله يستقبل الحياة استقبالا لا يخور أمامه أبدا. وتطمئن كل إنسان على أنه إن فقد القدرة على الإيجاد وعلى الفعل فله إخوة قادرون يستطيعون أن يحملوا عجزه على قدراتهم، لأنهم يؤملون أن يحمل عجزهم إن حصل على قدرات الآخرين. إذن فالعملية الثلاثية الذين يؤمنون إيه؟ بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. تجد القرآن حينما يتعرض لهذه المسألة الركنية في الإسلام لازم يقرن الزكاة بالصلاة، ما تنفصلش عنها أبدا. العاقل يقوم يقول له دي ليه؟ قال لك لأن الصلاة تأخذ بعض الوقت، وقد يظن الأحمق بوقته على أنه يذهب إلى الصلاة. ليه؟ لأنه يتعطل عن العمل. ويتعطل عن العمل ليه؟ لأنه يريد من العمل جدوى، أكنه هيضحي بوقت يجيب له إيه؟ يجيب له مال. والزكاة بتاخد المال،
يبقى اذا لازم تنقرن الزكاه بالايه؟ بالصلاه. ليه؟ لان الصلاه تضحيه بالوقت، والوقت مظنه الحركه والعمل، والعمل مطلوب للجدوى ماليه يعني. أيوة. والزكاه تضحيه باثار العمل. أيوة. تضحيه فتقرن. وكما أن الزكاة كما قلت سابقا كانت إنقاصا للمال في نظر الموازين الاقتصادية، فيسميها ربنا إيه؟ زكاة نماء. شوف قلب المقياس عندنا، والربا اللي بيزود سماه محق. فكأن الذي يزيد في أعرافكم ينقص عند الله، مش كده؟ والذي ينقص في أعرافكم وهو زكاة يزيد عند الله. ولذلك شوف الآية جاية كده: وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون بها وجه الله فأولئك هم المضعفون. المضعف يعني إيه؟ هو المضعف يعني بيجيب أكثر قدها. ليه؟ لأن ما يأتي ثانيا يبدو ما كان أولا ضعيفا، فكأنك أظهرت بالشيء اللي زاد إن الأول كان إيه؟ فكأنك بالزيادة التي أخذتها بواسطة الزكاة صيرت الأصل الذي زكيت عنه ضعيفا. لما تكون بقى يبقى عندك 100 وبعدين ربنا يبارك لك يبقى عندك 200، يبقى أنت أضعفت الأولانية ولا لأ؟ أضعفت الأولانية بإيه؟ بالزيادة دي خليت الأولانية ملهاش إيه؟ ملهاش قيمة، ده كترت قوي. وأولئك هم الإيه؟ المضاعفون. ولذلك لازم تفهم أضعاف ومضاعفة وإلى آخره. كلمة أضعاف دي وإضعاف جاء من ناحية أن الذي ينشأ ثانيا يظهر لك الأول إيه؟ يظهر لك الأول ضعيفا. إذن فالحق سبحانه وتعالى حينما يتكلم عن هدى للمتقين يجيب لنا العناصر: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. انظروا إلى كلمة ومما رزقناهم. شوف، المتصدق أو المزكي قد يأخذه غرور بأنه معطي، نقول له أنت معطى، أنت معطى. وما دام أنت معطى ولم تستنكف أن يعطيك ربك ما تستنكفش بقى انك تدي للغير. لانك انت مما رزقناهم يعني مش بتاعتك، يعني مش بتاعتك، عشان يمنع ايه؟ يمنع تعالي النفس وغرورها عند العطاء. لما يمنع تعالي النفس وغرورها عند العطاء بيرد هو الى انه ايد سفلى، هو واخد. وما دام انت واخد يا اخي يبقى ما تستعليش على من تعطيه. ولذلك كان الحق سبحانه وتعالى حين يريد من ولي الأمر ولاية إيمانية بمعناها الحقيقي المراد لله إن هو اللي ياخد الزكاة وهو اللي يعطيها للفقراء. ليه؟ حتى يحمي المعطي من غرور الإعطاء، وحتى يرفع عن الآخذ ذلة الأخذ من المساوي. لأن لما أخذ من إيد رئيسي وملكي وحاكمني مش زي واخد إيد واحد تاني، لأنه هم بولايته للأمر مكلف بيه. فلما أنا أخذ منهم، ولذلك كانوا يقولوا زمان كده: الملوك لا يستحى من مسألتهم. يعني الناس ما تستحيش تقول له الدين أنا عايز، لأن هو المفروض فيه إنه لازم يبقى كده. إنما مثلا لما يجي مثلا الإنسان يجي في الحارة ويتصدق على المساوي من جايز إن أولادي وأولاد الآخذ وأولاد الآخذ يشوفوا إن هم بياخدوا مني وأولاده يشوفون أنا اللي بديهم، تعمل عملية كركبة اجتماعية. كركبة اجتماعية دي لما يكون ولي الأمر الإيماني هو اللي واخد وبيدي يبقى ما فيش فيه لا استعلاء ولا كبرياء من المعطي ولا ذلة ولا استخزاء من الآخذ. إذن فإيمانية ولي الأمر بترفع الحرج
عن الناس في امور كثيره. اللي ما يقدرش على انه يمشي حكم في بيته يمشيه ولي الامر. فهم ولا لا؟ يبقى اذا ولي الامر حين يكون له ولايه ايمانيه بيحمي الناس من ايه؟ من ضعفها. حتى انا ما اقدرش امر مثلا اهلي، ما اقدرش امر بنتي، انما نقول ولي الامر بس ابقى انا احمي نفسي بايه؟ في ولي الامر. يبقى ولي الامر لما ما يكونش ولايته ايمانيه يبقى بيتعب الايه؟ بيتعب الناس وبيفضح الرجاله وبيفضح. فولي الامر لما يكون ولايته ايمانيه هيستر كل الرجاله، وبذلك الضعيف يتوارى في ايه؟ في ولي الامر. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون. اقامه الصلاه، اقامه اي شيء يعني جعله مستويا لمهمته، جعله مستويا لمهمته. مش ضروري يكون عدل يعني، لان قد تكون مهمته فانه ينعوج شويه مثلا. يبقى إقامة الشيء جعله مستويا لمهمته. وإقامة الصلاة يعني جعلها إيه؟ مستوية لأداء مهمتها. فكل شيء مستو لأداء مهمته يقال له إيه؟ أنك أقمته. ولذلك السوق اللي رايجة وربحت ومشيت وفيها تجارة يقول لك إيه؟ أقامت السوق، يعني سوق مشيه، سوق مشيه. يبقى الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ايه؟ ومما رزقناهم ايه؟ ينفقون. وهنا تلحظ ان كلمة الزكاة ما جاتش، انما كلمة النفقة وكلمة الانفاق دي اوسع شوية من الزكاة، اوسع شوية، لان الانفاق ده يجي نفقتي على نفسي، يبقى اكنني لازم نعمة ربنا تظهر علي، وأنفق على أهلي، وأنفق على الفقراء من الزكاة، وأنفق على غير الفقراء بالهبة والصدقة مثلا، هدية. إذن ومما رزقناهم ينفقون ما حددتهاش في مين؟ علشان تدي أريحية واسعة للإيمان، أريحية واسعة للإيمان. يعني نفقتي على نفسي، نفقتي على اهلي، نفقتي مثلا على اهل الزكاه، نفقتي مثلا على الاحباب، كل دي داخل في ايه؟ كلمه ايه؟ نفقه. اذا نظرنا الى ان كل صفات الاحسان الموجوده في المناهج تنحصر في هذه الثلاثه: القلبيات الايمانيه خلاص، والقالبيات الخضوعية في الصلاة، والأريحيات البذلية. لما تيجي بقى تاخد القيم في معناها التواضعي تقوم تجد الصلاة دي ساعة ما تدخل كما قلنا منتهى الخضوع، لأنك بتجيب أعلى شيء مع أوطى شيء، مع القدم، الرأس مع القدم. والمهم ما بتعملهاش بدروة بنجوة، يعني في خلوة، لا، قدام الناس كلها. تقوم دي تمنع الغرور الكبريائي في النفس البشرية. إن كانت وظائف المجتمع تقتضي تميزا فوظائف العبودية تقتضي تساويا، ويبقى القدر الجامع بيني وبينك في أي عمل عملك، مش أنت رئيسي ولا أنا مرؤوس لك، إنما عملك قد يكون رئيس عملي، إنما أنت مش رئيسي. شوف الفرق بين الاثنين. يبقى العمل هو اللي ايه؟ تركيبة العمل، ان العمل ده فوق ده، مفهوم؟ فلما تيجي للصلاة تجدها عامله لنا الايه؟ هذا الوضع. وايضا تعطي انك اذا ما قدمت انسانا لامامتك يبقى معناه انك انت ايه؟ طوعه، بس طوعه الامتي. لا تستطيع أن تقول الله أكبر مع أنها عبادة إلا إذا قال هو الله أكبر. ليه؟ لأنك أنت خولت له هذه الإيه؟ هذه المهمة. لكن طالما هو ماشي على المنهج اللي حكمني وحكمه ماليش كلام وياه. لكن إذا شاذ شوية بقى وتروح سبحان الله وتروح معدله، يبقى علمني أن الولاية في كل شيء بحسبها.
ما نبهوأش رقعة الولاية. خد الولاية على قدها، هي في ايه؟ في كذا، ما تعديهاش لكذا، والا لو تعدت لكذا هقول لك لا، هقول لك لانه لا طاعة لمخلوق في معصية الايه؟ ليه بيخلي الناس مثلا تتسامى الى انه يبقى هو الحاكم ويعمل انقلاب زي ما بنشوف في الدول كده؟ ليه؟ لانه شايف الحاكم مش في اطار الولاية، بل هو مزود الايه؟ يقول لك وانا ليه ما بقاش؟ انما لو كان شايفه في اطار الولايه يقوم لا يراه الا شقيا بالحكم. ويقومون الصلاه، وكلمه ومما رزقناهم ينفقون دي بتاخد كل اطار الحركه في الكون، لان ما دام ينفق مما رزقناه يبقى هو احسن استقبال اسباب الله في الكون، ولما احسن استقبال اسباب الله في الكون وتفاعل معه فتفاعلت معه يبقى يستطيع انه يعمل ايه؟ انه ينفق. لولا هذه ما يستطيعش انه ايه؟ انه ينفق. يبقى كل حركة الايه؟ كل حركة الكون، ويبقى كأنه في الكون مضارب لله. مضارب يعني ايه؟ يعني واخد الخير بتاع ربنا بشوية حركة منه، وبعدين ربنا بيقول له عايزين ايه؟ نقسم بقى النتيجة. انا مش هاخد كتير، انا هاخد مثلا 2.5%. شوف بالله صاحب راس المال كله ها بياخد 2.5%، ويا ريته بياخدها لايه؟ هو بياخدها لنفسه؟ ده بياخدها لايه؟ لاخيك، وهيبقى ياخدها لك، وهيبقى ياخدها يبقى اذا كل الحركة الحياتية في الكون نشأة من ايه؟ نشأة، احنا قلنا في حلقة سابقة او في لقاء سابق ان الانسان والاسرة والامة والعالم يحكمها شيء واحد في حركة الحياة، وهو الانتاج والاستهلاك. انتاج والاستهلاك. إن كان الفرد أو الأسرة أو الأمة أو العالم ينتج مثل ما يستهلك يبقى تجمد، هيفضل كده. طب وإن كان يستهلك أكثر مما ينتج يبقى هيخرب ضروري، والخراب ده يحدد الفارق في طب امال يترقى امتى؟ إذا كان ينتج أكثر مما يستهلك. ما دام ينتج اكثر مما يستهلك يبقى معنى ذلك زي ما قلنا ان هو هيتحرك في الحياه حركه تسعه وتسع من يعول وتسع العاجز، وتسع العاجز. وما دام تسع العاجز يبقى فيه الكفاله الايه؟ اللي موجوده. يقول بقى الحق سبحانه وتعالى كلمه ومما رزقناهم ينفقون، يبقى ما هو الرزق؟ ايه هو الرزق؟ الرزق انت بتفتكر انه الشيء المباشر للانتفاع. لا، قد يكون الشيء المباشر للانتفاع اذا نظرت الى الهواء مثلا على طول، وإن اذا نظرت الى الماء الساقطه الى السماء. انما بعد ذلك في الطعام قد يوجد اذا كنت عايش تعيش بقى متبدي على الاحراش اللي بتطلع لكن ان كنت عايز بقى ترتقي وبتزرع ومش عارف ايه، يبقى الرزق مطمور الاسباب. حين يرزقك مطمور الاسباب يبقى هو ده الرزق اللي اداك الارض اللي فيها العناصر وصالحه لانك انت تزرع فيها وتستنبت، يبقى هو ده الايه؟ هو ده الرزق. يبقى اذا الرزق مش ضروري يكون ايه؟ مباشر الانتفاع، بل يكون ايه؟ يكون مطمور الاصل. هل انت مثلا اذا جيت في اول الشهر وجيت في القرار بتاع المطبخ وجبت تموين الشهر كله، هو تموين الشهر كله ده ساعة ما بتيجي تاكل بيجي لك كده تموين ولا فانت اعطيت الست في البيت رزق طول الشهر، بس ايه؟ مطمور في المواد اللي انت بتسميها ايه؟ المواد التموينية. وبعدين انقلها شوية مطمور في شوية البذر اللي انا بذرتهم في الارض وهيطلعوا لي مثلا خضار، شوية يطلعوا لي مثلا قطع، يطلعوا لي اي حاجة اسمها ايه دي. اذا فالشيء قد يكون رزقا
بالقوة وقد يكون رزقا بالفعل. الرزق بالفعل هو المباشر الانتفاع، والرزق بالقوة هو ما يؤول بحركة منك وتفاعل منك إلى أن يصير إيه؟ إلى أن يصير رزقا. فمثلا القمح مثلا حب هو رغيف بالقوة، إنه إن لم يكن رغيفا بالفعل. رغيف بالقوة يعني إيه؟ يعني تستطيع إنك أنت تاخده تطحنه وبعدين تعجنه وبعدين تخبزه يبقى رغيف. اسمه رغيف بالإيه؟ اسمه رغيف بالقوة. لما يبقى رغيف ده يبقى رغيف إيه؟ بالفعل بقى. النوايا النقاية بتاعت البلح دي بيسموها نخلة بالقوة. يعني إن خدتها وغرستها مش عارف إيه وبتاع تبقى نخلة. لما تبقى نخلة بقى بالفعل تبقى اسمها نخلة بالإيه؟ إذن فالرزق نوعان، رزق بالفعل وهو الذي إيه؟ تأخذه مباشرة، ورزق بالإيه؟ بالقوة. لما تروح الغيط كده وبعد ذلك تلتفت تلاقي إيه؟ تفاحة تاكلها. الأرض أخرجت رزقا بالفعل، مش كده؟ طيب طلعت كساية. شفت ازاي؟ هتبقى بعدين رزق بالايه؟ هي رزق بالايه؟ بالقوة. وبعدين تبقى رزق بالايه؟ بالفعل. وبعد طب رحت جبت برسيم له رزق بالقوة، تقول له لا ده هو رزق بالقوة. هتروح وتأكله للمشي فتقوى على حملك، مش كده؟ او تأكله للجاموسة اللي بتحلب لك فتطلع لك الحلاب، يبقى اسمه رزق بالايه؟ رزق بالقوة. إذا ومما رزقناهم ينفقون. لا يجب أن يقتصر الرزق على الرزق بالفعل، بل إذا أردت أن تتسامى في النفع ارزق بالقوة. يعني لما يجي لك واحد فقير ما تديلوش رزق بالإيه؟ بالفعل، تديله رغيف وشوية طبيخ يأكل. أنت اسمك اديته إيه؟ رزق بالفعل. لا بالك أنت علشان تكفيه شر المسألة تعالى على حاجة كده تنفع وقول له خد دي واعمل لك كشك مش عارف ايه، ولا خد لك سبوبة ايه، ولا وادي له كده، يبقى اسمه اديته رزق بالايه؟ برزق بالقوة. الرزق بالقوة دي هتقدر تعمل ايه فيه؟ بدل هو ما تعود يهمل طاقته الحركية، وإذا تعود أن يأخذ رزقا بالفعل وليست له الطاقة الحركية تعطلت فيه يتبلد حسه الحركي ويستمرئ هذه المسألة. خطر المجتمعات من هذا، من انك انت تؤثر ان تعطي رزقا بالايه؟ رزقا بالفعل. لا، ولذلك خير الصدقة ما اغنى. يعني ما يخليش واحد بعدين يطلب تاني، تقوم تديله ايه؟ تعمل له ايه؟ رزق بالقوة. ليه لما تديله رزق بالقوة هتضطر الى ان ايه؟ يحرك طاقته. فاذا ما حرك طاقته انتفع الوجود، مش هو فقط، كله. لان الوجود منتفع بالحركة، اراد المتحرك ام لم يرد. يعني حركة الناس تنفع الوجود، اراد المتحرك او لم يرد. احنا ضربنا مثل وقلنا مثل الرجل اللي عنده كذا 1000 جنيه وبعد ذلك يلقي الله في باله خاطرا، يقول لماذا لا استغل هذا المال المكنوز عندي في ان ابني مثلا عمارة تدر علي كذا في الشهر، ويضخم الله له ايه؟ الجدوى، فيصبح بقى يجيب المقاول والمهندس ويجيب الفاعل مش عارف ايه. لا. هذا الخاطر اللي جه له في حركته وإن لم يقصد أن ينفع الناس فقد انتفعوا. الذي حفر أرضه انتفع، واللي ضرب له الطوب انتفع، والذي بنى انتفع، واللي غفى انتفع، واللي ضرب بويه، واللي عمل أدوات صحية، والنجار الله، والكهرباء، كل ده انتفع. هل كان يقصد أن ينفع؟ لا، إنها حركة في الكون، والحركة في الكون تفيد غير المتحرك. خدت بالك وياي؟ وإن لم يقصدها، وإن لم. ولذلك يقدر الله هذه المسألة. هب أن ثلاثة، واحد عنده 1000 جنيه والتاني عنده 1000 جنيه والتالت عنده 1000 جنيه. اللي عنده 1000 جنيه حطهم في خزنة وسك عليهم كنزهم، وواحد راح اشترى بال1000 بتاعه بيت،
وواحد تاني اشترى ب1000 بتاعه فدان. نقوم لما نيجي اخر السنه نقول له يا اللي كنزت ال1000 جنيه هناخد منك 25 جنيه. وانت اللي خدت بنات البيت مش عايزين منك حاجه، سكنت ولا قعدت ولا بتاع، مش عايزين منك حاجه. ليه؟ لانك اخرجت ال1000 كلها للنفع العام. خرج المال كله للنفع العام، فانتفع الناس وان لم ولو اللي جه يسكن، ولو اللي جه يسكن انتفع. واللي في الارض ما بنقولوش قوم الارض وطلع زكاه، هي طلعت لك قد ايه وبعدين ناخد نصف العشر ولا العشر ولا البتاع. ليه؟ لانه اخرج المال للنفع العام. واحد دخله 1,000,000 جنيه وبينفقه كله، ما بنقولوش زكي. ليه؟ لانه اخرج ماله انفقه في الايه؟ في النفع العام. وان كان ينفقه في، ما دام ينفقه في حل، وان كان الحل واسع بياكل كويس وبيلبس كويس، ما دام الشيء حلال انتهى كل شيء، خرج للنفع العام. لان طرف اي واحد يشكل ضروره للاخرين، مش كده ولا لا؟ اللي بيلبس الجلابيه ما بيلبسهاش الا مكويه، ما تقولش عليه متأنزح، ده ربنا حاططها في مخه كده انه الجلابيه ما كانتش مكويه ما ينبسطش. ليه؟ علشان فيه هي ترف بالنسبة له ولكنها تحقق ضرورة بالنسبة للآخر. اللي مش قادر مثلا يروح الا في التاكسي وربنا يخلي جسمه خدلان كده، ربنا مدي الخاطر ده في قلبه عشان بتاع التاكسي يرتفع. اللي قاعد وحاطط رجل على رجل على القهوة وكل يوم يمسح الجزمة مثلا، ما تبقاش تقول ايه اللي مش عارف الايه دي، لا، ما دامت المسألة في حل هو بيحقق ضرورة لمين؟ بيحقق ضرورة للايه؟ للآخر. إذن فكل حركة في الحياة يفيد منها غير المتحرك، رضي المتحرك أو لم يرضى. ولذلك كلمة النفقة دي كلمة دقيقة. ومما رزقناهم ينفقون. يقال سوق نافقة، سوق نافقة. هي النفق دي موت الحمار. الحمار لما يموت يقولوا نفق وازاي يقولوا نفقة السوق؟ لأن السوق الأصل فيها أنها مشحونة بمواد معرضة للبيع. نفقة السوق يعني ما عادش حاجة شوف ازاي بقى؟ يبقى نفقة السوق يعني يبقى كل ما تعمل عملية زي دي يبقى اسمها اسمها نفقة. يعني طلعت المسائل إلى إلى مراداتها الحقيقية. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما يبقى الإيمان هنا مرتين. الإيمان الذين يؤمنون بالغيب، وبعدين الذين يؤمنون لأن الدعوة المحمدية إنما جاءت لتواجه معسكرين عنيدين. معسكر لا يعترف بمبدأ الألوهية، ومعسكر يعترف بمبدأ الألوهية بس في إطار تعبدهم وديانتهم، أهل الكتاب يعني. يبقى إذن الإيمان هيبقى إيمان الجماعة المكيين اللي هم ما كانوش يؤمنوا بارتباط الأرض بالسماء، وبعدين الجماعة اللي هيعالجهم هم اليهود اللي هم فاهمين إنهم هم أقدم في ارتباط في ارتباطهم بمنهج الله، ويدلون على غيرهم بأنهم قوم لهم علم بالكتاب ولهم سبق دراية بما أنزل من السماء ولهم شرف اتباع رسالة لموسى أو لعيسى. يبقى أكننا عايزين لونين من الإيمان، لون يؤصل أولا الإيمان باتصال الأرض بالسماء، ولون تاني يؤمن بالدين الجديد ده على أنه ناسخ. يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وكلمة وبالآخرة هم يوقنون جاء في المحز، لأنك حين تقرأ التوراة كلها لا تجد شيئا يتعلق باليوم الآخر. فكأن مشكلة اليوم الآخر دي بالنسبة لليهود مشكلة ضخمة، لأنها لا تخطر لهم على بال. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.